إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم السلام عليكم، مرحبا بكم معنا المشاهدين في حلقه جديده اليوم ان شاء الله، اللي غادي تشرح لكم فاطمه كيف دارك الموقف. الا كان شي حاجه بسيطه غادي تشرحها لكم فاطمه. ياك فاطمه غتوري لنا شي حاجه اليوم بسيطه؟ داكشي اللي كاين داك ديال الموقف. شنو هي الموضوع اللي غادي نهضروا عليه اليوم؟ هو كيفاش انك تصلح الغلط الى مثلا قدر الله وفصلتي بياسه وجاك امك صغير فصلتيها وجاتك ناقصه من الطول. داكشي اللي درت انا دابا. داكشي داك المشكل اللي عندك. داكشي اللي درت دابا انا خفطان فصلته ها هو وزوين، عجبني، عزيز عليا، طرزته وقديته، ولكن جاني لكم مقصر شويه هو الطول. المهم هاد الاغلاط هادي عندها الحل. بحال اش مثلا؟ ولا دابا حنا خياطه ما عندناش الدواء. كاين الدواء يلا داوينا لالا هاد الفطان. كيفاش غنديرو دابا؟ انا عندي نقص من الكمام وواحد شويه من الطول. شنو كاين الحل ديالو؟ دابا انت هاد الكم شحال جاك ناقص؟ جاني بشي 2 سنتيم ولا 2 سنتيم ونص هكاك. المهم 2 سنتيم عندها الحل. والطول ثاني جاك ناقص، جاك قصير. اول حاجه غنبداو بالكم. عنده الحل بعدا، عنده الحل. شاطلك الطروفه ياك؟ شاطله، حيت ما كنرميش الطروفه اللي بحال دابا الا فصلت شي حاجه ما كنرميش داكشي ديالها حتى كنشوف واش داكشي هو هذاك عاد كنرمي داكشي. باقي عندي الطروفه ديالها. نقطه مهمه، اي وحده تكون تتفصل ولا شي حاجه عمرها تلوح الطروفه تاع الثوب، داكشي اللي كيشد من البياس حتى كيدي مول البياسه حتى كتخرج البياسه وتمشي وتقيس وتنظف. دابا المهم هذا هما الطروفه اللي شاطوا لك. حنا اصلا ديجا المهم غنوريكم الطريقه كيفاش انك غادي تنقدي الموقف. دابا انا جبتها غير شويه وفي الطول غير شويه، ما جبتهاش حد الركبه. اللي درناها حد الركبه قصيره. كلشي عنده الحل، ما كاينش شي حاجه ممكن واخا حد الركبه واخا حد الركبه ترديها منين ياك. لا ايوا صافي دابا مابقاش نخاف من المقص. ما تخافيش. دابا المهم غنبداو بالكم. دابا مثلا غادي نشدو غنفصلوا الكم ديالنا. هذا مفصل مثلا، هذاكم مثلا هذا الكم هو اللي طريق. دابا مثلا كنتي فصلتي وجاك قصير ب2 سنتيم، كنشدو الطروفه اللي شاطونا من الثوب كنقطعو داك 2 سنتيم 3 قطعت، حيت مازال غادي نخيطو هنايا سنتيم الخياطه. هي غنشدو صافي وغتبقى لنا 2 سنتيم. ها هي مازال نخيطو. غنوريكم دابا كي كتلصق ياكي. غادي تورينا دابا كيفاش غادي تصاوبيها. كنوريك كيفاش تصايبها. ونشدو البيسه قلتي جاتك ناقصه من الطول. ناقصه من الطول غادي نشدوها غنفتقوها من التكفيفه ديالها. التكفيفه اللي فيها اللي كففناها هي نحلوها. كففنا البياسه وصلحناها وملي قيسناها جاتنا قصيره. غلط راه تيوقع، راه كلشي كيغلط، ما كاينش شي واحد اللي ما كيعرفش. هكاك ديك الخطا اللي تعلم الصواب الانسان. ايوا المهم كنحلوها بحال هكا. دابا هذا هو كله غادي نزيدو حيت جاتك ناقصه شي 8 سنتيم. يعني انت نسيتي ديك العفطه ما زدتيهاش. ديك 8 ما زدتش، درت الطول هو هذاك، وديك 8 هي اللي جات ناقصاني فيها. المهم هاد العمليه اي وحده جات جلابه ناقصه ولا راه هذا هو الحل ديالها. غنشدو الطروفه عاوتاني الا شاطو لينا من البياسه. قطعنا 10 سنتيم. 10 سنتيم. دابا حيت اصلا ما غاديش يكون شدنا الطروفه اللي غيدوروا، غنشدو ما نلاقيوهم بالماكينه وغندوروهم كاملين على التحت. فهمتي كيفاش غادي نديرو لهم؟ غنشدو حتى هما غنلاقيوهم هكا نخيطو على برا. هادشي داك كيرجع هكا على الوجه. نخيطو على الداخل هكايا حيت هذيك غتكفف لداخل. تكفف لداخل وغندورو بها كامله. المهم يعني كتسمى بحال اللي زدنا هذه هي التكفيفه، وداكشي اللي ديال التكفيفه غادي يبقى لينا في الطول. غنستغلوا دابا هادشي من هنا لهنا كله غادي يتزاد. غتولي تجيني دابا غتجيني هي هذيك. دابا غيجيني هو هذاك. يجيك هو هذاك الحصان ماشي جلابه. المهم غندوزو للماكينه وغنوريك كيفاش الطريقه. غتورينا في الماكينه واخا. دابا غنمشيو للماكينه باش نوريك الطريقه كيفاش تورينا في الماكينه. واخا يساوي معايا. واخا ممكن تجيبي لي معاك المقص. دابا غنبداو بالكم. الكم كيفاش كنصلحوا الغلط. ايوا
هذا هو القفه ديال الكم، ها القفه ها الوجه ياكي. المهم الا دابا مثلا هاد الطريقه راه كيكون يد ديجا الكم مخيط فيه الصنعه، كنفتقوا ديك الصنعه اللي كتكون شاده على هنايا، كيولي في راس الكم. كنحيدوها وكنجيبوا داك الطريف حتى هو كنحطوه. شتي هو قفاه، هذا هو القفه ديالو، ها القفه ها الوجه كنشدوه كنحطو. كتحطي القفه مع القفه ولا الوجه مع الوجه؟ لا كنحط القفه مع القفه. يعني الخياطه كتكون في الوجه، في الوجه ديال الثوب. دابا هادشي ها بلاتي لا نوريك. دابا انا حطيت القفه على القفه، هاد الوسخ هذا كله كيرجع على الوجه. داك الخياطه كتكون في الوجه. كنشدو سنتيم ديالنا كنتوما غاديين معاها هكا، كنديرو اريطمون. دابا هذا هو الوجه، هذا هو وجه الثوب، هو اللي فيه هاد الخياطه هادي. هذا هو الوجه، ها الوجه ها الوجه. من بعد غادي نشد كندير بحال هكا على القفه وغنحط عليه الطرسه في الجنويه. صافي كتمشي كتخيطي داك الطرسان. ايوا ولكن حنا راه الطروف هادو كنديرو لهم السورجي باش ما كيبقى لا التشنتيفه لا والو. داكشي كيتخدم بالسورجي. هذا كنديرو عاوتاني هنايا كنشدو سنتيم كنبقاو غاديين معاها. المهم كيفاش دارك الموقف. ايوا ضروري. دابا لا غنبداو نخسرو ونجيبو لك تصوبي. خدمي دماغك اش تخسري. واخا نغلطو راه من الخطا يتعلم الانسان ياك. وي الا غلطتي مره راه ما الواحد ديما تيدير اتونسيون. هذاك الشيء اللي كاين. المهم هو نستمروا المشاركه ياك. ضروري الانسان نغلطوا مره وجوج وثلاثه ماشي مشكل. جوج ثلاثه ماشي مشكل. اصلا الانسان اللي ما تيقول لك الا غلط مره جوج ثلاثه راه كيتعلم. يعني راه خطا راه كيوقع. ضروري من الغلط باش نتعلموا، الا ما غلطناش ما غاديش نتعلموا. ايوا شي دابا طاري لي هنا موقف. شنو طاري لك؟ غرقه في شي بيره نجبدك فاطمه ولا شنو؟ قلت لي دابا انا طاري لي موقف. لا كاينه جمعت لي الخير. خلصت لك الماكينه. جيتك عليه ندير له السوج. السوج هذا شويه عيان كيتسل. انت كنديرو بحال هكا نتوما غادي هكا كتزتي دابا غاديه بالطرسان. كنمشيو ليه غير كنشدو هنايا كنجيو كنقلبو، حيت ملي كنقلبو هادشي كامل كنحطو السفيفه. ما كنحطو السفيفه راه كتغطي هادشي كله. صافي ما كيبقى يبان حتى شي حاجه، لا زياده لا داك الخياطه لا والو. ما تيبقى يبان والو. كيبقى صافي هنايا كيجي مزيان، كيجي مفيني حتى من التحت من الداخل. ديك الساعه بغيتي ديري طرزه ولا ديري زواق ولا راه ما كيبقى يبان حتى حاجه، ولا غير السفيفه بوحديتها صافي راه ما كيبقى يبان حتى حاجه. لا برافو عليك. وكيجيك لكم هو هذاك راه تيزدي 2 سنتيم ولا سنتيم ونص ولا حتى 3 راه يمكن لك تزيديها. كنقول لك غير من كتزيديها كتغطيها باش ما تبقاش تبان. كتولي ديري شي زواقه كطرفيه، كتولي ديري طرزه كيبقى شي يبان حاجه ما والو. كتبقى تبان حتى حاجه. وما هو الكم دابا راه ليا القفطان نوريك كيفاش كنديرو له. حتى القفطان غتصوبي ليه الطول. ايوا نوريك حتى الطول زعما ماشي القفطان عفوا. نوريك زعما كيفاش غنعالجو له القضيه ديال الطول. غنحط هذه الوجه على الوجه. هذوك الملاقيات اللي كنكون قطعت بربعه كنحط الوجه على الوجه. الوجه الوجه ديالها كنحطهم هكا كنلاقيهم. حيت ما عندكش دابا كتلاقي هادو، حيت ما عندكش طرف طويل بزاف اللي غيدور على الكلوج كله ياك. اصلا ما غاديش تشد لك 10 سنتيم دايره على الدور. هذاكشي علاش لقمتي داكشي. هذاكشي علاش كنلقمو. ملي كنشدهم بحال هكايا هما لاقيت الوجه مع الوجه غنجي لهنايا غنلصق.
تما غديري الوجه مع الوجه. ايوا غندير الوجه مع الوجه، كنبدا ديما من الجنب. من الجنب عاوتاني باش ملي كندور كامل كنختمها في الجنب هكاك. كنحط هكايا الوجه على الوجه. كتلاقيها بالماكينه. ضروري تلاقيها بالماكينه حيت داكشي ما تيبقاش كاع يبان صافي بحال ما كاين والو، بحال كاع ما جاتك قصيره. كنجيب الثنيه على حسب ديك الخياطه اللي درتي بالماكينه. كتجي مفيه ما كيبقى يبان لا جاتك لا قصيره. تقدر كاع مثلا السيده تجيها قصيره وانت تصلحي الغلط كاع ما تعرف واش زدتي ولا ما زدتيش. الله يسعف الصح. هكذاك. حيت داكشي الاهم هو انك تقري الحاجه ما كيبقاش بنادم الكليان زعما يحكر شنو درتي الفات. عندك دوك العقيقه تيهرسوا لك البرا المهم كنبقاو هكا تندور حتى كنساليو كلشي ومن بعد كنجيو انا راه كنلاقيوهم كنشدو ثاني هذاك مع هذاك وكنلاقيو وكنقلبوا. فهمتي من كندير دابا تزاد داكشي كله. يعني 8 سنتيم اللي ضيعت انا ما قطعتهاش نسيت تزادت. هي كلها تزاد لك دابا في الطور غتجيك هي هذيك وغتشدي بحال هكا. من غتجي دابايا غتجي انت دابا غادي ديري العفطه التكفيفه ديالك كتولي ديري لها بحال هكا كطلعيها بواحد سنتي باش ما كتبانش ديك الخياطه على برا في الوجه. باش ما كتبانش راه كتولي تدير ليا بحال هكا هكا كلشي كندير التكفيفه ديالي صافي بحال ما عمر شي حاجه كانت بحال ما عمرو كان قصير اصلا. صافي ساليتي وكنتمنى من المشاهدين انهم كيكونوا كيستافدوا معنا وشكرا. سيدي ما عندي ما نتسالك وشكرا للمشاهدين كلهم اللي شاهدوك وهاد الاستفاده كنتمنى يشوفوها وراه